السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخواتي إخواني محبي فتي حسان وقناة فتي حسان، صباحكم مبروك، نهاركم مبروك، كي صبحتوا بخير، هانيين، كلشي بخير، أحوال طيبة، جمعة مباركة إن شاء الله للجميع. وأتمنى باش تكون هاد الجمعة إن شاء الله بالفرحة وبالصحة إن شاء الله وبالرزق. أود أن أتقدم بالشكر لجميع متتبعي ومشجعي القناة، خوتي المغاربة داخل وخارج أرض الوطن، وكذلك لي باريور دي موند كي نوز انكوراج اي كي اسيست ا نو فيديو. كنشكر الناس اللي كتمر مر الكرام تشوف القناة ديالنا، وكنقول لهم شكرا بزاف، وكنتمنى انكم شي نهار تفعلوا تبركوا على زر الاشتراك وتفعلوا الجرس وتكونوا وسط منا. مرحبا بكم. كنشكر كذلك لي زابوني ديالنا، كنقول لهم شكرا بزاف على الدعم ديالكم وعلى التشجيع، وكذلك على الصبر ديالكم معنا، لان مره كنفلطيو معكم، ولكن كما كيقول هكذا الايام، يوم لنا ويوم علينا. بالنسبه للبارح كيف ما بغى يكون الحال، يعني كانت الكاتورز ما كانش عندنا في الحقيقه، ما لي زوطر شوفو كاملين كانوا عندنا. كان عندنا الدوز، كان عندنا الطريز، كان عندنا الأونز سانك عطيناه لكم، كان قلنا لكم كان عندنا الداخل خرجناه بلاصيناه بالويت، كان عندنا الأونز السانك، كان عندنا اعطيناكم في لابواط نوار، عطاتكم الطريز وعطاتكم الأونز، لا ديرنيير مينيت الأونز جا تروازيام، شوفا الاكومبانيون دوز جا كاتريام، سيتادير على العموم كانت الامور مزيانه. كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا وتوشيتوا لاكيس. دونك غادي ندوزو ان شاء الله. وقلنا لكم كذلك، نسيت سمحوا لي، قلنا لكم راه غادي يكون ان اوتسايدر اون تيت، او اذا ما كانش ان اوتسايدر اون تيت، الدوزيام والتروازيام غادي يكونوا دي زوتسايدر فعلا. كان فعلا كان ان اوتسايدر اون تيت، والدوزيام اوتسايدر، والتروازيام حتى هو كان اوتسايدر. قلنا لكم الكورسه غتكون تري ديفيسيل، دارت لاتجاه اخر، فعلا داكشي اللي كاين. يعني كاينين شي نويطات كنجبدوهم، كنظن على اساس لي ميثود اللي كنخدموا بهم هما اللي كيعطيو هادشي هذا، وكنظن ماشي هذا غنقولوا غرور او هذا، ولكن هذا بحكم التجربه والاجتهاد. اغلبيه ديال الاحيان الكلام اللي كنقوله لكم على الكورسه كيكون، وما كنظنش ان شي قناه غادا دير هاد الطريقه هادي. علاش؟ لان ملي كنجبدوا الحاجه كنكونوا متاكدين منها، كنوصلوا لكم المعلومه بكل مصداقيه. على اي نتوما راكم كتلاحظوا هادشي، المتتبعين اللي كيشوفوا الفيديو من الاول حتى الاخر راه كيعرفوا هادشي هذا. اذا غادي ندوزو ان شاء الله للتحليل ديالنا ديال الكورسه ديال الجمعه. وما تنسوش الله يجازيكم بخير لي لايك اخوتي، لي لايك الله يحفظكم. غادي ندوزو للكينتي ديالنا ديال اليوم اللي غادي يكون في لو 10/7/2020، غيكون في كابورغ. ريونيون 1 كورس 8 نوكتيرن، هادي الليل، والليل عندها اون ميثود ديالها. الديبار غادي يكون مع 7:15 بالتوقيت ديال المغرب حبيب. الكورسه غادي تكون الانديس ديالها ماشي طالع بزاف، هي اللي غتكون تقريبا عاديه. غادي ندوزو ديريكتومون للتحليل ديالنا ان شاء الله. غادي نبداو بلو نيميرو 1. هاد لو نيميرو 1 هونغر عنده 8 ديال السنوات، ريغولي دون لونسومبل، مره وحده دار كابورغ
مي في 2850 ماشي في 2750. ما دار فيها والو، دونك 0.1 في 2017، يعني في 2017 سيتادير راه 3 هادي. كيكون مخير محيد الصباط دافيري دي كات بحال اليوم ان شاء الله. جا اون بروميير ليني كونفي ان بيلوت اللي هو لو بورجوا. دونك هاد لو شوفال هذا راه il peut être dans le coup، دونك بلاص في لا سيليكسيون ديالنا ان شاء الله. غادي ننتقلوا للنوتر كونكيرون اللي هو لو نيميرو 3. هاد لو نيميرو 3 حتى هو هونغر، عنده 7 ans. هذا ستان تري بون شوفال. عفوا، قلنا سي ان تري بون شوفال ريغوليي، كيكون مزيان ديفيري دي كات. 0 سور 1 سور سو باركور، يعني ديجا دار هاد الباركور هذا ما تبلاصاش فيه. ولكن 2 سور 2 افيك لو مونطور ديالو، افيك لو بيلوت ديالو اللي هو نيفار، داير معاه 2 كورسات جابهم بجوج. جا اون بروميير لي استناتو بور لوي. لو بتي بروبليم اللي عنده هاد لو طروا هذا هو انه ال ديبيت في ليكيتي، اول مره غيدير ان غران هانديكاب. دونك الى تفاعل مزيان وداه صاحبنا مزيان ودار به اون بون كورس، كونوا على يقين انه غادي يكون في لو جيم لي بلاصي ان شاء الله، رغم انه ستان ديبيتون في ليكينتي. غادي ننتقلوا ان شاء الله للنوتر كونكيرون اللي هو لو نيميرو 6. هذه نانا فيميلا عندها 7 سنين. هذه ني با ريغوليير، دارت هذا الباركور هذا 4 المرات، جابت منه واحد. فهاد لي ديرني طون فهاد الاخر ديالها ولات شويه يعني كتفاير، حتى دارت واحد لونطري دارتها زوينه، دارت فيها تروازيام مؤخرا. ما عندهاش مشكل، هذه كيفيري كيديفيري ما عندهاش مشكل، كتجري كاع بالطرق، يعني ما عندهاش مشكل سواء تكون محيدة الصباط او صباطها. جات اون بروميير لين وعيطوا ليها على ان بيلوت اللي كيعرف التيران اللي هو لو بيلي. عيطوا ليه للرونفور. جات في لا بروميير لين. هاد السيس هادي راه il peut créer une belle surprise في لاريفي، دونك غادي نحطوها في لي سوربريز، ولا بقات شي بلاصه راه غندخلوها لداخل، لانها تقدر دير لنا شي سوربريز في لاريفي. هاد لو 6 هادي. غادي ننتقلوا ان شاء الله لان نوتر كونكيرون اللي هو لو نيميرو 11. دابا الدوزيام ليني. هذا ستان هونغر عنده 8 ديال السنوات، لان الروكيل حدو له نيميرو 8. نيميرو 8 بريمير لين، دو 1 à 8 نيميرو دو 1 à 8 بريمير لين، دو 9 à 16 دوزيام لين بلس 25 متر. دونك قلنا 11 ستان هونغر دو 8 طون ريغوليي، مي نص نص، يعني ماشي ديك لا ريغولاريتي بحال لي زوطر شوفو اللي هضرنا عليهم، مي كيكون تري بيان ديفيري دي بوستيريور بحال اليوم. عنده ان ستان بون درواتي، كيتقن لاكورد ادروات. المشكل اللي عنده هو ديك 25 متر اللي غيروندي اون دوزيام لين. الى يعني دار سيل بينيفيسي دان بون باركور، يعني الا دار ان بون باركور، دار كورسه زوينه البيلوت ديالو وعرف
يكاموفلي حتى لا ديرنيير لين دروات بويسكي لي طويله شي شويه، راه il peut faire mal. دونك غادي نحتفظوا به في اون بلاص في لا سيليكسيون ديالنا. غادي ننتقلوا كذلك للنوتر كونكيرون اللي هو الرقم 12. هذا هونغر عنده 7 حتى هو ني با ريغوليي، مي بارفوا كيدير دي سوربريز اللي هما خطيرين. دار هاد الباركور 5 د المرات، جاب منه 3 سيتادير 3 سير 5 سور سو باركور. وهاد 3 د الكورسات اللي جاب في هاد الخمسة كاملين كان مروندي فيهم لا ديستانس بحال اليوم. هاد لو شوفال هاد دودوز هدا ما غاديش يكون سي با ان شوفال دو تو الموند، يعني كاين الناس اللي غادا تهرب منه، مي راه il peut créer une belle surprise إلا بقى في لي بون زالور. attention à ce 12. دونك انا غادي نغامر بهذا الرقم 12 هذا وغادي نحطو في لا سيليكسيون ان شاء الله. غادي ندوزو لانوتر كونكيرون اللي هو لو نيميرو 15. راه كاينين الخوت قبل ما ندوزو لهذا الرقم 15 راه كاينين دي شوفو اللي غادي نتلقاوهم في لا سيليكسيون ولا في لي سوربريز ما هضرناش عليهم، مي حنا بالنسبه لنا حنا بحثنا فيهم ماشي مشكل، وهو باش نيت يكون شويه ديال الاختصار، وهذا غادي نتلقاوهم في لا سيليكسيون ولا في لي سوربريز فقط باش ما نطولوش بزاف الفيديو باش ما يكونش ملل. دونك غادي نرجعوا للتحليل ديالنا وغادي نمشيو للرقم 15 كما قلنا. هذا هونغر عنده 7 ريغوليي مي نص ديفيري دي بوستيريور كيكون مخير. دار هاد الباركور 2 د المرات، جاب منه وحده، وماشي غير جابها هو قاناها وكان مروندي لا ديستانس بحال اليوم. كانت في لو 27/12/2019 يعني 27/12/19 دار هاد لا ديستانس هادي في هاد التيران هذا، كان مروندي لا ديستانس وقانا. دونك هاد لو 15 هذا افيك ان بون باركور، الا دار ان بون باركور وبقى في لي بون زالور، راه هادشي علاش انا كنخاف من لاطلي، وبقى في لي بون زالور ما تنافسش مع شي واحد يبغي مثلا يضرب لاكان في بلاصتو ولا هذا. هنا فين كيوقعوا لي فويت بالنسبه للاطلي، كيكون عاود جاي على بحال دابا الكنز ديال اليوم جاي على اساس انه هو الغانيون. يقدر يخرج له شي واحد من الجنب يكون بريباري مزيان عارف اشنو كيدير ويتنافس معاه في لا ديرنيير لين دروات، اولا ملي كتبقى ديك مثلا ديك 100 متر ولا هذا يتنافس هو وياه، يقدروا ديسكاليفيو بجوج ولا ديسكاليفيو واحد منهم. علاش؟ لان كيكون هو جاي اول باش يدير لاكان، كيصدق ما هو مقاني، ما هو مربح عباد الله، ما هو هذا وخارج على كل شيء. هذا هو لاطلي. اولا كيوقعوا دي زاكسيدون في بوندون لا كورس، مثلا كاين واحد كيجيني واحد كيصدق الاخر مديسكاليفي، ولا واحد كتمشي له رويضه ديال السيكلي ولا هذا المهم هذا هو لو ريسك ديال لاطلي. دونك بالنسبه لهاد لو 15 هذا كما قلت لكم راه جاي باش يغاني. دونك الا بقى في لي بون زالور راه il peut répéter لا فيكتوار ديال 27/12/19. دونك غادي نحطوه بور اون بيل بلاص في لا سيليكسيون ديالنا. الى هنا خوتي خواتاتي نكونوا قد انتهينا وباختصار التحليل ديالنا ديال الخيل. غادي ندوزو ان شاء الله لا سيليكسيون ديالنا، ومن بعد غادي نعطيوكم حتى لا بواط نوار ولا ديرنيير مينوت اون ميم طون باش نديرو فيديو واحد باش يلاه الناس تقاد اللعب ديالها بكل، يعني يكون عندها الوقت.
دونك لي وي نيميرو دو لا شين فتحي حسن تيرف pour le quintet du 10/7/2020 غادي يكونوا 103 15 1 2 ما هضرناش لكم عليه 11 12 5 ما هضرناش لكم عليه اي لو 8 تا هو ما هضرناش لكم عليه. كنتمنى هاد الدو والسانك والويت يكونوا بثلاثة في لاريفي او على الاقل يكونوا منهم جوج ان شاء الله. دونك اعيد 3 15 1 2 11 12 5 et 8. الارقام الثمانية الخاصة بالكينتي ديال 10/7/2020 لقناة فتحي حسن تيرف هم 3 15 1 2 11 12 5 8. أعيد 3 15 1 2 11 12 5 و 8. بالنسبة للسيربريز عندنا 6 وعندنا 10. بالنسبة للسيربريز عندنا لو 6 اي لو 10. 6 هضرنا لكم عليه، لو 10 ما هضرناش لكم عليه، مي راه il peut créer une surprise في لاريفي. وبالنسبة لداك لو 9 انا داك لو 9 ما كانش عندي، مي من بعد عطاتونا لابواط نوار حطيتو تمايا اللي بغى يلعبو اللي بغى يدير لي زيكس يرش به. انا ما كانش عندي داك النف ما جبدناش لاف. المهم هو عود ما بيهش جا اون دوزيام ليني هي اللي شي شويه مخسراه، مي هو عود براف كابابل. ورغم ذلك ما كانش عندنا حنايا، ولكن الوقت اللي خدمنا على لابواط نوار عطاتنا لو 9 وراه غتلقاوه في لابواط نوار. وهادشي علاش حنا حطيناه تمايا باش اللي بغى يجر بالاكس ممكن انه يرش به. دونك خوتي خواتاتي غادي ندوزو ان شاء الله لابواط نوار ديالنا. les 4 numéros de la boîte noire de la chaîne Fatih Hassan Tirf pour le même quintet sont 3 11 9 et 15. 3 9 3 11 9 et 15 الأرقام الأربعة للعلبة السوداء الخاصة بقناة فتحي حسن تيرف. الكينتي ديال اليوم هم 3 11 9 15. 3 11 9 15. غادي ندوزو ان شاء الله لا ديرنيير مينيت اللي غادا تكون هي الرقم جوج. لا ديرنيير مينيت ديال القناة غتكون هي الرقم جوج. لو شوفال اكومبانيون غيكون هو الرقم 8. لو شوفال اكومبانيون غيكون لو نيميرو 8 الرقم 8. لا ديرنيير مينيت قلنا غتكون هي لو نيميرو 2 الرقم جوج. لو شوفال اكومبانيون غادي يكون لو نيميرو 8 الرقم 8. وبالنسبة اللي شوفو سيبليمون عندنا الكنز وعندنا الأه رقمي 15 و 1. بالنسبة اللي شوفو سيبليمون عندنا 15 وعندنا 1. دونك أعيد بالنسبة للأرقام الأربعة ديال العلبة السوداء ديال القناة 3 11 9 15. بالنسبة لا ديرنيير مينيت جوج لو نيميرو 2. نشوف الأكومبانيون 8 لو نيميرو الرقم 8. وبالنسبة للسوبليمون عندنا 15 والواحد 15 اي اه. دونك الى هنا خوتي خواتاتي نكونوا قد انتهينا من جميع المسائل اللي كتهم الكورسة ديالنا ديال اليوم ان شاء الله اللي غادا تكون مع 7 و4. كنتمنى لكم التوفيق، جمعة مباركة، والله يجيبها سمينة والله يسر. ما تنسوش دعواتكم لاخوكم فتحي حسن، واللي اول مره كيشوف القناه ديالنا يبرك على زر الاشتراك ويفعل الجرس باش يوصلوا منا كل جديد. دونك
خوتي خواتاتي، كنتمنى لكم التوفيق والله يسر. وما تنساوش لي لايك، الله يحفظكم، لي لايك لي لايك لي لايك. اتونسيون، راه الا بانت لنا شي حاجه من الوقت ديال الفيديو حتى تقرب تمشي الكورسه، راه ممكن كنوعدكم اننا نقولوها لكم ولو في نص دقيقه باش نعاونوكم، و ميم طون كنعاونو حتى راسنا. ونتمنوا اننا نكونوا خفافين الظل على قلوبكم، ونكونوا كذلك كنفيدوكم وكنقربوا يعني اللعب حتى لعندكم. والله يوفقكم والله يجيب التيسير. وما تنساوش دعواتكم كذلك لاخوكم فتيح حسن مره اخرى. والله يجيبها سمينه. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته، والى اللقاء.